FM، الكلمة ليك. donc في اولاد مفيدة وكلمك سامي الفهري على اساس انت تركب موتورات bien sûr، هذاك علاش اختارك بالاساس، لانك تسوق موتور بالكدا، ونعرفوا اللي في تونس ما عندناش برشا بنات يسوقوا موتور. هذا اذا ما عندناش، يظهر لي بكل بنات متميزين. عندنا une dizaine، اما une dizaine. في العمر نتاعك صعيب شويه. لا، ماهمش كل في العمر نتاعي. اكبر شويه. فما اللي اكبر، فما طفله صفاقسيه في عمري يعني زاده، اما كي حكي معاهم سامي c'était pas dans le profil qu'il voulait. donc ال profil اللي حاجته به لقاه فيك انت. كيفاش كانت التجربه؟ عملت les répétitions من الاول؟ عملت formation؟ عملنا les répétitions مع les répétitions مع صادق حلواس. voilà، exactement. comment ça a été؟ كيفاش كان الجو مع صادق حلواس مع والله franchement surtout نسيم ولا عنده خبره عليك، معناها بعام، سابقك بعام donc. والله الحاجة الباهيه déjà اللي مع نسيم، donc هو حطني في الجو déjà مع l'équipe الكل، و l'équipe franchement c'est très bonne ambiance، معناها واحد حتى كي يخدم يخدم مرتاح على الاخر. وكما قلت لك سي صادق زاد معناها فدليك وكل، donc ça fait passer les trucs vraiment spontanés معناها، voilà. Cap FM، الكلمة ليك.